بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير عليكم أخواتي، نهاركم زين وطيب، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحة وعافية. الفيديو تاع اليوم إن شاء الله راح نخدموا مع بعضنا هاد اللوحة الفنية الجديدة. درت هذه سيتون فلور مع لي فوي نتاعها، بديت وحدي خدمت هادو باه نربحوا الوقت، خدمت لي فوي هادو وحدي، دوك نخدموا مع بعضنا نكملوا العمل كيف كيف. Toujours la dégradation de couleurs. عندنا l'ombre et la lumière. القاتم والفاتح. بسم الله درك نبداو نكملو جو بريفير نكملو لا فلور كاملة ساعة ونهبطوها. هي دو بريفيرونس، هذه هي الخدمة. كيعود عندنا ان تابلو نبداو من الفوق ونهودو. هذه هي. نبداو باللون الأصفر. هاد لا فلور انا نشتيها بزاف. فوالا نهز اللون الاصفر نتاعي توجور لي بانسو هادو كاري مبسطين هكا. نحط اللون الاصفر تاعي. فوالا ان شاء الله تكون برك واضحه تشوفوا فيها بيان. توجور راني نخدم سيتا كولور، نخدم سيتا كولور تعجبني بزاف الخدمه نتاعها مليحه. حطيت اللون الاصفر، درك نزيد نحط لو بلون. فوالا نحطو من الجهه الفوقانيه هذه لينا نورمالمون يتبان. نعمر المساحه كامله باللون الابيض. وهنا الخط اللي يفصل ما بين الأبيض والأصفر نقوم بعملية المزج الساع. فوالا تخليوهمش مفرقين على بعضهم كيما درنا الدروس اللي فاتت، قاتم نصف قاتم فاتح. فوالا درك انا غسلت لو بانسو تاعي قاعده نمسح فيه ونخدم. زيد شويه بلون. لا لوميير نحبها تكون مليحه واضحه en même temps متداخله مع القاتم مع لومبر. فوالا نبقى نخدم نعدل نهبط البلون تاعي. زيد شويه بلون لازم. هادو لي بانسو لي بلا اي كاري ملاح بزاف في المساحات اللي كبيره، ملاح بزاف يسهلوا لنا الخدمه يسرعوها en même temps. دونك نورمالمون خلصنا دوكا لا ديغراداسيون سي بون. هذا اللي عجبتني انايا هكا. نكمل الساع هادو لا ميم شوز ميم طرافاي. نكمل نحط لو فونسي تاعي توجور اخترتو يكون ان جون تري بيل كولور هادي. نعرف انا نشتي لي كولور بالكل، عارف نتوما كيفي ولا ما نعرف، كل واحد دركا وكيفاه. درك نحط لو بلون تاعي لا كولور بلانش توجور بسيتا كولور
راهي متوفرة في المكاتب بارتو. فوالا نحط لو بلون تاعي هكذا او ميم طون انا نخدم وانا ندير عملية المزج. فوالا نزيد نحط هذيك لا بوينت دوك نخدمها باردون. لا بوينت هذه تاع لا فوي تبان لكم. فوالا نورمالمون هكا تبان خير. لا بوينت هذه تاع البيتال تاع لا فلور دوك نخدمها بلو بانسو بوينتو ماشي كاري. كاري ما يحش يديرلك لا بوينت. فوالا نكونو تحصلنا على هاد النتيجة. دونك نزيد نكمل لا ميم شوز ومن بعد نخدمو لورانجي. هذا هو اللي نديرو به التحديدات باه يبرزلنا لا فوي تاعنا لا فلور تاعنا باردون. هكا ان شاء الله برك تكون الصورة واضحة. نشكركم على التعليقات اللي خليتوها لي في صندوق الوصف. والله يعجز اللسان عن التعبير. كتر خيركم. ان شاء الله نكون في المستوى المطلوب. واللي انضموا لينا الجدد نقول لكم مرحبا بكم. ان شاء الله تستفادوا معنا. فيها مي كوزان مي كوزين. كاينه عبله بنت عمي ربي يعيش كعبيلو شجعتني بزاف قالت لي كملي احنا معاك. اي فوالا انا درتها كهوايه برك حابه الناس تشوف خدمتي. هذا هو الغرض تاعي. وباه العبد ماشي كي عندنا ما نخدموش برا مع هذه كورونا نبقاو قاعدين طبقين في يدينا نشغلوا رواحينا بالهوايات. باردون الهوايات كاينين بزاف دي ميليي شيا. كاين اللي يشتي وكاين اللي ما يشتيش هذه سي فغي. هاني حطيت نحط في البلون تاعي كي ذكرت اسم بنت عمي. سمحوا لي ما ذكرتش اساميهم على خاطر نتوما تاني راكم نورمالمون دوك نعرفكم نورمالمون. نعدل بلو بانسو هذا بوينتو نورمالمون تشوفوا فيه. كاينه بنت عمي تاني ما كوزين سارة من هذا المنبر نبلغ لها تحية. شكرا على التعليقات تاعك القيمة أستاذتي الفاضلة. فوالا حط درك واش ندير ديغراداسيون شوية هنا نزيد شوية بلون وندير اون ديغراداسيون اون تري بيل ديغراداسيون. regarde ça. نعرف نتوما كيما انا نبدا انا كي نعود نخدم
نحس بواحد الراحة النفسية. heureusement. نزيد شوية بلان. فوالا نكون تحصلت على هاد لا ديغراداسيون. لا ميم شوز. ندير لو فونسي تاعي من تحت. هاني حطيت لو فونسي. درك نخدم لو كلير باه نديرو لا لوميير، نديرو الضوء في الخدمة نتاعنا. نبدا هنا نحط الابيض تاعي. انا نخدم توجور كيما مرفا نهدر، انا نخدم وانا نعدل. بلاصه اللي نوصلوا ليها نخدموها ما نزيدوش نوليو ليها، نوليو حاجه اخرى، نخدمو حوايج اخرى. فوالا regarde moi les touches de pinceau هادو. regarde هاد الجمال. فوالا نشكر تاني اللي ابوناو معايا في الانستغرام تاعي. شكرا جزيلا، والتعليقات طيبة. ربي يعيشكم. ميرسي بيان اي بوكو. نزيد شوية فونسي. فوالا لا ديغراداسيون خلصناها. دوك واش ندير؟ نحكم لورانجي، لا كولور اورانجي. هي اللي نديرو بها التحديدات. يعني قاعدة نبريباري في لا كولور اورانجي. اورانج. فوالا دوكا نحكمو لو بانسو بوينتو هذا. بوينتو توجور بي بي او. نسيت كولور. بانسو بوينتو قبل السا. ندير لو فونسي تاعي بلورانجي، قلب نتاع الزهرة نتاعي هنا، هادي هنا نديرها باللون البرتقالي. قلب تاع الزهرة تاعنا. حطيت الفونسي تاعي. دونك نزيد نولي نخدم شويه بلان، خليهش هكا فونسي بزاف. وثاني نديرو التدرج اللوني. القلب نتاع الزهرة تاعنا، تاع لا فلور.
تري بو. نضرب لي توش دو بانسو من التحت للفوق، من التحت للفوق، فوالا هاك ونمزج الالوان مع بعضها. نكون تحصلت في المنطقة هذه اللومبر، ان بو دومبر، نزيد شوية برتقالي، نضرب هاك من تحت الفوق بلو بانسو، يمدلنا دي توش et des traits magnifiques. وقعد كي درنا لها لو فونسي تاعها في القلب نتاعها تاع لا فلور فازت بانت. سي تري جولي. نعرف انا نشتي الفن هذا. نورمالمون اللي متبعيني تاني ونشتيو، سينو ما يتبعونيش. بون دركا واش نديرو، نحكمو توجور بالبرتقالي، نديرو دي تخي باه نبينو نبرزو لا فلور نتاعنا، خليوهاش هكا باردون، خليوهاش هكا متبانش بريسك، نكملو لها الخدمه نتاعها. شغل نحددوها، نديرو لها تحديد بالظلال وتوجور بلا ميم كولور، نديرو لورانجي. نزيد نهز شويه لون، تحوسه كاش اقتراح، تحوسه كاش تقولهولي، تتفضل تخليهولي في التعليقات. فوالا نزيدو نهزو لورانجي البرتقالي توجور. نديرو تحديدات، فوالا. شوف ساعة نقعد نتأمل في الخدمة نتاعي، علاه باه نشوف واش لي ناقص. فونسي بلا كولور اورانج، نحكم نخدمها. هذه هي المنطقة اللي تبين لنا الزهرة تاعنا ولا لا فلور نتاعنا. درك نديرو مع بعضنا نورمالمون سي بون. هادي نديرو دي تخي،
سي تري بو، سامبل اي بو. دركا اون باس لي فeuilles. درت لا كولور دو باز، سي ان فيغ كلير تقريبا بيستاش كلير. كولور دو باز درتهم بصح في لي فeuilles المرحلة الأولى. نفوتو المرحلة الثانية اللي هي نخدمو الظل والنور، لومبغ غي لا لوميير. نكملو هادي نخدمو من الفوق للأرض. دركا نروحو نجوزو هنا لا فوي هادي، نحط الفونس تاعي في النص، نخدم بيان، من بعد نبدا نجبد من النص وندير الجهة اليمنى نتاع لا فوي. لا ميم شوز نديرو الكوتي هذا، لو كوتي غوش نحكمو لو فونسي تاعنا نحطوه باردون. درك باش نديرو نحكمو لا كولور بلانش توجور. ندير عملية المزج هنا بين لو فونسي و لو كلير. كي حطيت لو بلون تخليهمش مفرقين على بعضهم. درك نزيد نحط في الجهة الأخرى، الجهة تاع لا فوي الأخرى كوتي غوش، نزيد نحط في النص الجهة الأخرى. هكا كنحكمو بان بانسو، شوية يكون صغير، هذا شوية كبير صغير نخدمو به. هو شايح ما فيه والو باسكو ديجا فيها لا بينتور لا فوي. باردون باسكو محكمتش. نزيد شوية فونسي كوتي دروا. نشلل لو بانسو ونخدم، نعاود نجبد من الفونسي هذا، نجبد هكا بالعرض، نجبد من الفونسي نديه لا لوميير، نقوم بعملية المزج هنا. لا ميم شوز هنايا، نجبدو فونسي ونقدموه لا لوميير لو كلير بلوتو. دركا لا فينيسيون نخدموها بلو بانسو بوينتو. حاجة ناقصة ولا نخدموها بلو بانسو بوينتو، ساعدنا هو تاني. منقدروش انا وحده منقدرش نستغنى عليه، نخدم بلي كاري مي لي بوينتو هادو تاني يمدو خدمة مليحة.
Voilà, normalement c'est bon les filles. دركا نحكم le foncé toujours بالبinceau pointu numéro 0 هذا. Et voilà. البنسو تاعنا قعدونا هادو لي 4 فوي هادو. درك نبداو نزيدو نكملو هادو لي فوي. نحط الفونسي تاعي هاك في النص ونقعد نخدم مليح لو فيغ تاعي ونعدل بيان. ان شاء الله برك تكون اللوحة هذه عجبتكم. نزيد نحط لو كوطي الاخر نحط له ثاني لو فونسي في التحديد ونفصلو بيناتهم بالبلون باه نمدو لنا لا لوميير. نطالي هكا